هي سي بعلام هنا احمر. سيد. علام احمر، ممنوع السباحه. هذه ما السياحة. تخلوكش وانا نهضر. يا السلام عليكم. السلام، اول حاجة عمره طويله. كي راكم السلام داير؟ ورحمة الله، كي راك داير الحاج؟ ولا كنت تهضر عليا ولا على الاعلام؟ يا. ولا راك كنا مسميني نهضروا على- الاعلام ولا؟ اه. راك مسميني الاعلام وقلت له عمره طويله. لا، كنا نهضروا على الحاج، على الميلوده. ماله؟ ما روحت انا البحر. ها وقع. واه ما راحش. ايه ها ماله؟ البحر راه هالك اليوم الحاج. ما يخلونيش. روحت سطوها لك وجيت. لا ما لا لا. فيا ما روحت. مزية ما راحش. انا يا درت الارصاد الجوية وزدت عيطت الجماعه، قالوا لي البحر اليوم راه معلقين علام احمر. قلت الاحوال الجويه. واه. ها وشوف. هاو تاع البحر هاو يقول لك اليوم ممنوع السباحة غا الحاج. هو قال خدم الاحوال الجوية ولا؟ هاو التليفون يقولوا الحاج تما لك. طور ذوك الحاج. طور دروك في التليفون، نقول لك دروك كيما هكا نجبد، نقول لك حركة من واحد البحر اليوم. دروك شاهية. نقول لك هاو دروك كنا نبغي نقول لك حركة من واحد البحر، نقول لك حركة من واحد. خلونيش نعوم. علام راه احمر، راه ابيض، القهاوي راه بحال ولا مشى انت شو بحال. الاعلام اللي جاي لينا؟ احمر ممنوع السباحه. احمر danger. danger. ها قال لي ما راك في خطر وتطلق حد يروح وحده ما يعرفش انا وتخاف وتخاف. ها تما ما راحش كاع ما روحت. لا، لا، لا وتخلي- فيا ما روحت. ها وقلت انا بالك رحت خسرت ذوك الدراهم وجيت. امس اقول لي دراهم كملوا بال. لا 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 يدس. ها؟ ولا لا ما هنا. راه ندسهم له. ما هنا عندي. راه عندي في الدار، دسيتهم في الدار، قلت له شوف أنا، قلت له او نهار عطيتهم النعنوع. واه دستهم له، قلت له خفتي نخسرهم وما نروحوش، قلت له دي خلي. اديتهم له ولا هو قال لك خليهم عنده؟ لا، هو قال لي خليهم عندك، هو قال لي خليهم عندك. قال لي نديك تاع سلامانك. بين هيا ها دعوتي خرجت. ابوت نديك تحويسه سلامه. يا ان شاء الله دعوتي لا خرجت تورت. بالك ما نسيبوش لك فمنا. يا تزير فيا يا مش وما نخدمش وما نخدمش. فيا والله العظيم. هيا ها خدم مشاقي الباقي كلها المستراح. لا هو بين نديه الحاج. وين بيديه؟ نهار اللي وهو نهار اللي ما يهلك شيء. نهار اللي- يسبع يا يربع وقيل. واه نهار اللي يرقد. لا بغى ترجم فيه، المهم حتى نهار اللي يرقد البحر. نهار اللي يرقد البحر نديك. واه يجي نهار وين يرقد كاع ما تخافش. خليه يروح الحاج. البارح ما لقيتش على بال، قعدت نطلع ونهود. يا قلت انا صديق يروح وما يعرفش يعوم ولا حاجه يغتر، نعسلو شكون اللي رسلوه البحر، حنا رسلناه البحر. او ولا احنا ما رسلنا والو، احنا عند ربي قلنا لها لا لا لا، هو هيا ثاني من يحكي معك ثاني، لا لا عندنا نوع كاع ما تخافش. لا معايا انا. ها قلت لك الدراهم حاجة كيما راهم في أنا البنكه محطوطين. وانا نعرف نعومه. ها اه وانا نعرف نعومة، هو الحاج يقول لك. ها وغدوه كنت بحالك ولا يرفدك النعنوع. ها. وشكون يقعد عند صوالح؟ اولا العام اللي فات ماشي خرج زوج تاع الناس، وهو الحاج يقول لك. ولا اسمع. خرج زوج تاع الناس انايا. ها هذيك كاع العالم سمع بها، مش الا انا. زوج تاع الناس خرج اي وعييت. مزية. اي من عييت الحاج، اول حاج بالك يقول لك من عييت الميلو درقت. كلك تخدم. درت يدي مورايا كيما هكا ورقدت الميلو. ها هو يرقد تقول فوق ما تروح منكم في البحر. نرقد في البحر انايا. انا ما عرفت. يرقد يرقد ينوم وكاع يرقد في يرقد. البحر انايا رقدت. ها خاطر مش هذيك. تبوط عليه. ها هو الحاج يقول ها لك. تبوط عليه البابور خلعه. رقدت انايا، هاي رقدت الميلود انا في البحر ورحت داني الماء داني الماء حتى بوط عليا البابور تاع ال voyageurs هذاك طيط. هو فطنت. ها يا. كيف فطنت الميلود درت هكا حيه ما تبانش منها في الشط، غير البابور منه يبوط عليا. صح. عاودت وليت شحال نضرب 2 سوايع و20 دقيقة بان حتى الشط عاوم. ما تشمك ما تقتل ما والو. لا لا ها. سبحان الله. نعنوع ما بغيتش تقتل. نعنوع ولا نعلمك نعنوع. الخطرة بين ندير علمه من يكون قلت بلي رقدت البحر ولي طابله نديك نعلمك. ان شاء الله. علمك نعلمه يولي يرقد وكاع ثاني. هو عيطوا له هو باه يعلم الاخرين وكل شيء وكاع. عيطوا لي قالوا روح خدم السنة في البحر. ما سلك الناس وكاع. ها ما بغيتش نخدم. العام اللي فات انا مش عطاوني جائزة من سلكت تاع الناس. ها جائزة كبيرة داها نعنوع. والله لا مليحة. جائزة. غير هنا في البحيرة باه نعطيه جائزة يريقله لي البحيرة وما ما ما ها عطاوني. مازال لا لا كوني لك عطاوني لي زوج البحيرة. جائزات، عطاوني زوج جائزات، عطاوني كاسكيطه وعطاوني تريكو تاع الحماية المدنية. كوني لك لي البحيرة نعطيه جائزة وما بغاش يريقلها. لا ريقلها ان شاء الله بربي ريقلها. يا ريقلها. كون شي ولا هيا ها ثاني كي مليح كيما هكاي. ان شاء الله. تما صير البحر دروك. صحيح. سيد بحر ذوك سيد. ها هي ثاني مليح. الحمد لله. ها يا ها انا الميلود هدرونا نعنان. هاو. ها. يا. لا لا نروحوا في رحبه نروحوا. ان شاء الله ان شاء الله. هاي هاودي البحر شاف ميلو انتم رحتوا جيتوا. هاودي. لا، عاد لا، الميلود قال لي روح فوق الحمار، قلت انت راكب من راسك. قال لي نقطعوا من على هاو كنا بكري كانوا لا يمشوا منا بكري يطلعوا. واحد بس دروك راه كاين الركبة وكاع نروح معاك. وا لا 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 كاين وتروح الركبة. تروح للبحر، تروح كما قال لك تروح تمشي وتجي تمشي. هو تمشي الموتر زدتوا له المازوت. الميلود تروح زيد المازوت روح. هنده هنده. ثاني. ها حي روح اجري اجري زيد له المازوت. واه. واه زيد له المازوت هذا وين برد ولا ما البحر. غادي لا لقد البحر نديه معايا الحاج زيدنا 500 بعد تاعي انايا. تاش 50. مش قلت لي بعد نعطيك 500، مش قلت لي بعد من ثاني نعطيك 500. باه تروح البحر. ها ونروح انا وياه ضربه واحده، 500 تاعي و500 تاعو نديها. هاتي ما مازالت غايضة 50. ما نطيقش نخليه وحده، ولا حد خليه وحده. ça y est المهم راك تشري 500 نعطيك. لا روح انا نعطيك. باش نروح فيها البحر راهو. ها. انا بين ديالي ولادي ياكلوها. ها ما تروحش البحر. لا نروح معاه نقعد انا برا، انا ما غادي نخسر والو، انا نروح معاه، هو دي l'auto دي l'auto، نروح معاه ونقعد تما برا نقارع له ونعسه، وان كان يغتر ولا حاجة ندخل نجيبه. انا خايف لا ضرب له الدراهم، لا 500 لا بحر. لا لا ان شاء الله غير ديتو واكي، وانا هذا امانه هذيك. ça y est هو دار القطنينه يضرب غترات بعده ياه، هو دار القطنينه راهي باردة هذا ثم. هو البحر. ها ايوا ادي طاسه ثم برده مليح وقول له الشرح منه، خاطر قول هذا هو البحر. راه نعطيك 500 واحد.